السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك نمشيو نشوفو ليكزومبل نيميرو 1 بالنسبة لا كونتينيتي وان بوين. دونك غنحاول هاد الفيديوهات اللي غادي يكونوا متابعين ان شاء الله يكونوا فيهم غير دي زيكزومبل في داكشي اللي كنا شفنا صافي. دونك سو فورم دي زيكزارسيس. دونك هنا لا كيستيون اللي كاينه هي étudier la continuité. étudier donc هذه c'est une fonction définie par partie. étudier la continuité en x0 est égal à 0. دونك هاد لا فونكسيون غنحاولوا نتعاملوا معاها بشويه. دونك بغينا ندرسوا لا كونتينيتي في النقطه 0. اش خصنا نديرو؟ دونك غنحطوا غير التعريف ديالنا. الاولانيه هو اننا دابا هذه سيت اون فونكسيون ديفيني بار بارتي. ديفيني بار بارتي شنو معناتها؟ ان في هاد الانترفال هاد لا فونكسيون كتساوي هاد الاكسبرسيون، وفي هاد الانترفال هاد لا فونكسيون كتساوي هاد الاكسبرسيون. دونك شنو هو هاد الانترفال؟ هو ان اكس المعنى ديالو هو اكس كتنتمي ليا لاش لموان لانفيني حتى لزيرو، وهنا زيرو داخله مزيان. وهنا اكس لاش كتنتمي ليا لزيرو خارجه حتى لبلوس لانفيني، وبلوس لانفيني وموان لانفيني بجوجهم ديما تيكونوا خارجين مزيان. دونك هنا الا شفنا هاد الانترفال شنو هما الاعداد اللي كاينين؟ كاين الاعداد اللي جاو على اليمين ديال زيرو، وشنو هما الاعداد اللي كاينين هنا؟ هما الاعداد اللي جاو على اليسار ديال زيرو. دونك هنا غنحاول نحسب لا ليميت في اليسار ولا ليميت في اليمين، ونحسب اف نتاع زيرو ونقارن الا كانوا كلهم. اذا لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طونفيغ دونك نكتبها، يعني اولا بعدا نحسبوا اف دو زيرو، اف نتاع زيرو. دابا انا الاشكال اللي كاين فين غنحسبها؟ واش غنحسبها هنا ولا غنحسبها هنا؟ دونك كنشوف انا زيرو فين كاين في هذا الانترفال، ها هو يعني كاين هنا او ايغال، يعني زيرو كاين في الانترفال. دونك هنا نحسب الصوره ديال زيرو صافي مزيان. اش غتعطيني زيرو او كاري moins 2 sur 0 au carré plus 1 اللي هي moins 2 sur 1 اللي هي moins 2. ونعقلو مزيان. دونك عندنا f de 0 كتساوي لنا moins 2. دابا غنمشي نحسب لا ليميت de f de x quand x tend vers 0. نمشيو نخدمو في 0 بلس دونك 0 يعني ا droite مزيان. لا ليميت ا droite اشنا هي الداله، شنو هي لا فونكسيون ولا ليكسبرسيون اللي غناخذ؟ واش هذا. دونك ليكسبرسيون اللي غناخذ هو اللي فيه الداله معرفه في اليمين. دونك ها هو اللي فيه الداله معرفه في اليمين. دونك هاد ليكسبرسيون اللي غناخذ دونك لا ليميت دو 4x plus 1 moins 1 sur x quand x tend vers 0 بلس. دونك بالنسبه لهذه غنحاول نخدم بالكونجوغي باش نقصي هذا. دونك الا درنا التعويض المباشر غنلقاو 0 زائد 1 هي 1، 1 ناقص 1 هي 0، ها هي 0 على 0، وهاد 0 على 0 هي فورما ديتيرميني. دونك خصني نتصرف. التصرف اللي غادي ندير هو انني خصني نضرب في الكونجوغي. دونك الكونجوغي نتاع هاد ليكسبرسيون، دونك غنكتب ليكسبرسيون ديالي اللي هو 4x بلس 1 موان 1 مقسومه على اكس مزيان. اشنا هو الكونجوغي؟ غنحاول نكتب بلون مغاير اللي هو الغاسين دو 4x بلس 1، وهاد الموان غتولي بلس 1. ضرب في الكونجوغي الفوق دونك اوتوماتيكمون غنضرب فيه حتى لتحت صافي. دونك 4x بلس 1 بلس 1 مزيان. القوس ديالي حنا ديما فاش كنضربو في الكونجوغي شنو كتبان ليدونتيتي روماركابل ا موان بي ا بلس بي، ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي. دونك هنا ندير لا ليميت، راه ما كنفرطش في الليميت حتى كطير الاكس حتى كنمشي للتعويض. دونك كتعطيني هذه او كاري اللي هي 4x بلس 1 او كاري موان 1 او كاري، ولتحت غيبقى هو اللي هو غاسين دو 4x بلس 1 بلس 1 مزيان. هذه او كاري مشى الكاري مع الغاسين غتبقى ليا 4x بلس 1 موان 1، 4x بلس 1 موان 1 دونك اش غتبقى ليا تما؟ دونك انا ندير لا ليميت quand x tend vers 0 بلس غتبقى ليا 4x بلس 1 موان 1، الان مع موان 1 غيمشيو غتبقى ليا 4x، وهنا غتبقى ليا x فاكتور د الغاسين ديال 4x بلس 1 موان بلس 1 بلس 1 مزيان. هاد الاكس غتمشي ليا مع هاد الاكس صافي. هنا راه كاين عندنا بلس 1 موان 1 راهم مشاو. دونك شنو غتبقى ليا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس نتاع اش؟ نتاع 4 sur la racine de x de la racine de 4x plus 1 plus 1. دونك فاش كنجيو نديرو الزيرو دونك انا تعطينا 0 1 بلس 1 اللي هي 2،
4 sur 2 اللي هي 2. مزيان حتى لهنا. ردوا البال راني درت واحد ليرور هنا. دونك هنا عندنا 0 بلس 1 بلس 1 راه نسيت ودرت هنا الموان. دونك تعطينا هنا بلس 2 صافي تعطينا 2. راه هذا خطأ في الكالكول درتو. دونك شنو هي هذه؟ هذه هي اف دو 0. دابا هنا كون سولنا اغوش يا دغوات غادي نقول ليه بان لا ليميت غنقول ليه بان لا فونكسيون اف اي كونتينيو ا دغوات دو 0. مزيان حنا ما سولناش على هادشي. دونك سولنا حنا على لا كونتينيتي في الزيرو. غنمشي نشوف لا ليميت اغوش. هنا لا ليميت اغوش غادي تبدل ليا الداله. غناخذ ليكسبرسيون الاخر اللي معرفه. دونك هنا 0 معرفه اغوش فين معرفه هنا اللي هي اكس او كاري بلس 2 sur x au carré plus 1. إلا درت التعويض المباشر غتعطيني 0 0 غتعطيني حتى هذه تعطيني 2 اللي هي اف دو 0. مزيان. دونك هنا نقدروا نقولوا بان لا فونكسيون اي كونتينيو ا غوش اوسي. دونك هنا شنو غنلقاو؟ دونك الخلاصه ديالتنا هي اننا لقينا لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 0 بلس est égal à la limite de f de x quand x tend vers 0 moins est égal à f de 0. هادي اش يمكننا نستنتجو منها؟ دونك f est continue au point 0. صافي. نتمنى ان هذا التمرين يكون واضح ونحاولوا نشوفوا مثال واحد اخر في الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شوفوا l'exemple الثاني. دونك عندنا une fonction définie par partie. دونك f de x est égal à 3ax plus 1. دونك هنا عندنا واحد الا ما عارفينوش خصنا نجبدوه. فاش كتكون x supérieur ou égal à moins 1 f de x est égal à la racine de x au carré plus 4 فاش كتكون x inférieur strictement inférieur à moins 1. دونك ديتيرميني السؤال هو نحددوا la valeur de a tel que f est continu en x0 au moins 1. مزيان. دونك حنا الخاصيه ديالنا راه واضحه كتقول لك f de x الا كانت f de x continu. دونك الخاصيه واضحه الا كانت f de x continu. دونك هي هذه إلا عقلتوا عليها فوالا ها هي. دونك f est continu en x0 équivalente la limite de f de x est égale à la limite de f de x quand x tend vers x0 est égale à f de x0. دابا حنا كنخدموا ديما بهذه وكنخرجوا في هذه. دابا في هذه الحاله عطاونا هما f continu وقال لك بين بان جبد لي داك العدد. دونك بما ان f continu راه كتحقق لي العلاقه صافي. دونك نبداو بها يلا على بركه الله. دونك puisque f est continu. هنا ندير واحد الحاجه نحسبوا f دو موان 1. دونك كتبقى عندنا f دو موان 1 فين غنحسبوها؟ واش هادي ولا بهادي؟ دونك حنا موان 1 فين كاينه؟ هي عندنا او ايكال هنا. دونك غنحسبوها هنا f دو موان 1 ما غاديش نعرفوها صافي. ما عنديش كيفاش نجبدها هنا. دونك خليها puisque f est continu en moins 1. علاش ما غاديش تخرج لنا بدلاله تاع اف دو موان 1 اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 3 a plus 1. دونك خليها. دونك puisque f est continu en moins 1 alors اش كتعطينا هاد العلاقه؟ la limite de f de x quand x tend vers moins 1 plus est égal à la limite de f de x quand x tend vers moins 1 moins est égal à f de moins 1. دونك علاش شكون اللي قال لنا هادشي قالوا لنا ان بما ان f راها كونتينيو يمكننا نلقاو هادو. مزيان يلا نشوفوا لا ليميت دو f de x quand x tend vers la limite de f de x quand x tend vers moins 1 moins. اش كتعطينا؟ موان 1 موان غنخدموا بهذه. دونك غتعطينا لا ليميت كون اكس طون فيغ موان 1. وعلاش خدمنا بهذه؟ حنا خدامين على اليسار ديال موان 1 يعني الاعداد اللي راها صغر من موان 1 يعني خدامين على اليسار ديال موان 1. دونك غنخدموا بالغاسين دو اكس او كاري
بلس 4. دونك فاش غادي ندير التعويض المباشر غتعطيني هنا 1 او كاري، دونك هذه عطاتني غاسين دو 5. مزيان. دونك بويسكو لا فونكسيون اي كونتينيو، دونك راه لا ليميت ديال هادي كتساوي لا ليميت ديال هادي كتساوي لا ليميت ديال هادي. دونك من هنا نقدروا نخرجوا بان لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ موان 1 بلس راه غتساوي لي حتى هي غاسين دو 5 ياك. وحنا هاد لا ليميت هادي راه نشوفوها شحال غتساوي لنا. دونك فاش غنديروا ليها التعويض المباشر غادي نلقاو بانها غتساوي لنا موان غتساوي لنا 3 فوا ا فوا موان 1 بلس 1 كتساوي لنا الغاسين دو 5. وهادي اش كتعطينا موان 3 ا بلس 1 est égal à racine de 5. ما بقيتوش كتشوفوا. دونك نحاولوا نكملوا هنا. دونك نكمل الفيديو ديالي. فوالا. دونك هنا غتعطينا بانها موان 3 ا est égal à la racine de 5 moins 1. يعني ان ا كتساوي لنا الغاسين دو 5 موان ا سور موان 3، وهذا الشيء كيساوي ليا 1 موان غاسين دو 5 سور 3. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال ا اللي كيقلبوا عليه. صافي. نتمنى ان هذا التمرين يكون واضح. راه حاولت نحط لكم تمارين بسيطه، راه من بعد غندير دي زيكزارسيس اللي غيكونوا شويه النيفو ديالهم طلع. دونك دابا غير باش نفهموا لا كونتينيتي و ان بوين ولا كونتينيتي ولا لا كونتينيتي دون ان انترفال ايتترا. صافي. يلا المهم على بركه الله.